نزل جيش روجو إلى ناكيرو واستولى عليها، وأخذ رجاله يبحثون عن الآنستين سيموني وريلا، فقد قرر روجو أن يأخذهما رهينتين حتى يجعل هزيم الرعد يستسلم له، لكن بفضل تعاون رجال هزيم الرعد انقذتا. أنت غريب يا شاهين، لماذا تعارض ذلك؟ أعارض ماذا؟ تعارض تحرير ناكيرو من هيمنة روجو عليها. لا أعارض ذلك أبدا. أنا لا أستطيع أن أفهمك. شاهين، إنها ناكيرو وهي وطنك وفيها أسرتك وأصدقائك. هذا صحيح، وفيها سانجرا كوساي الذي ساعدنا على الهرب، يجب أن ننقذه. سنقاتل الأعداء وسننتصر. سيد شاهين، قل لي، ألا تخاف على أخيك إيسين من الأعداء؟ قد يقتلونه انتقاما منك. دعنا نهاجم جيش روجو ونسترجع ناكيرو. لا يمكن، جيشنا ضعيف، إذا هاجمناهم فسنهزم بسهولة. يا إلهي، قلبك قاس مثل الحجر. الروح القتالية لجنودنا عالية، وأظن أن هذا سيعوض عن ضعف تسليح أسطولنا. لا يا هزيم، يجب علينا الآن أن نتابع بناء قوتنا الحربية. شاهين، ألا يهمك أن تتحرر ناكيرو من روجو؟ رجال ناكيرو سيحررونها، وإيسين سيقود تحركهم. لقد أرسلت إليه خطة لينفذها، إنها صعبة جدا وخطيرة. أول شيء عليه أن يفعله هو أن يسلم سانجرا كوساي لروجو. ماذا تقول؟ ماذا تقول؟ إيسين سلم سانجرا كوساي لكم؟ أمر غريب حقا. ترى لماذا فعل ذلك؟ لا أدري. توهو، أود أن أتحدث إليه. خذه إلى غرفة التحقيق. هناك سجين جديد. من هذا السجين الجديد؟ إنه القائد سانجرا كوساي. انظروا انظروا. لا أدري كيف ذلك. لماذا سلمتنا سانجرا كوساي مع أنك شقيق شاهين المستشار الحربي لهزيم الرعد؟ سيدي، صحيح أنني شقيق شاهين، لكني أخالفه الرأي، وأرى أن هزيم الرعد غير مهيئ لحكم المجرة، فالحاكم روجو أقدر منه على ذلك. اسمعني جيدا، لا أستطيع أن أصدق كلامك هذا أبدا، فهو غير مقنع. كيف تخون أخاك وتقف إلى جانبنا؟ ما الذي يدفعك إلى هذا التصرف الذي سيغضبه؟ أتطمع في المال؟ لست في حاجة إلى المال، أفعل ذلك بتكليف من الأسرة حتى أنقذ أخي، فهو ليس رجل حرب، وعليه أن يعود إلى عمله حالا. التجارة هي مهنة الأسرة منذ القديم. علمت أن تجارتهم تراجعت كثيرا. صحيح، شاهين كان مخططنا التجاري، حقق لنا أرباحا كثيرة، ولكن بعد ابتعاده بدأنا نتخبط ونخسر. الآن بدأت أقتنع. إذن هل أستطيع أن أذهب؟ لا، انتظر، ليس بعد. هنالك شخص أريدك أن تقابله. أدخل. إيسين أيها الخائن، سوف أقتلك. خائن، خذوه. حاضر. لماذا يا سيدي؟ كدت أختنق. ظننت أنك مشترك في تمثيلية معه. أعذرني. والآن؟ لا، الآن أصبحت أثق بك. إيسين، اعمل بجد لخدمة الحاكم. حسنا، سأبذل ما في وسعي. ما هذا السانجرا كوساي؟ كاد يخنقني. إن أسرة دايكاكويا من أشهر التجار في ناكيرو. بما أنها إلى جانبنا سنستفيد كثيرا، وسنحصل على مؤونة جنودنا من تبرعات التجار. سيد كوسيشو، هل يعني أنك وثقت بإيسين؟ هل تظن أنني أحمق حتى أصدقه؟ أبدا. أنا آسف، لم أقصد ذلك. سأجعله يعمل لصالحنا، وعندما ينتهي دوره سأرمي به.
إذن فهذه خطة، وإيسين لن يخوننا أبدا. صحيح، هدفنا أن نجعل كوسيشو يثق به، وبعد ذلك يغتنم أي فرصة ويبعد قواتهم، وعندها نستطيع استعادة ناكيرو. هل سينجح إيسين؟ ما رأيك؟ تذكر أن إيسين هو شقيقي، يمكنك أن تثق به كما تثق بي تماما. يا لك من رجل مغرور، أنا لا أحتمل أسلوبك في الكلام. ولكني أخشى أن السيد إيسين ليس لديه خبرة ليخوض معركة. أعتقد ذلك أيضا، فهو طيب ولطيف جدا. قل لي يا شاهين، ألا يمكننا الاعتماد على سانغرا كوساي؟ لا يمكن ذلك، فقد تحداهم سانغرا كوساي عندما هرب الآنستين، لذا يحاصرونه جيدا ولن يستطيع التحرك. صحيح. هل سينجح إيسين في هذه المهمة؟ فهو شاب مبتدئ، وكوسيشو رجل ذكي جدا، سيكتشف أمره. أنا أثق بأخي كثيرا، صحيح أنه فتى صغير لكنه ذكي جدا، وسوف ينجح حتما في إخراج قوات روجو من ناكيرو. امنحوه فرصة. لقد ركلني النذل توه بقوة على وجهي. أيها السجين، حان وقت النوم، نمي الآن. حسنا حسنا أيها الحارس، سأنفذ أوامرك حالا. يا له من خبيث، هل هو قائد حقا؟ حارس أحمق، لم يفتشني جيدا. هذه مفاتيح أبواب السجن، تذكر أنك ستجد هناك الكثير من أتباعك. تقصد أن نقوم بثورة في السجن؟ أجل، حضر هناك لهذا الأمر وانتظر حتى تحين لحظة الصفر. السيد إيسين يغامر بحياته من أجل ناكيرو، يجب أن أساعده. وصلت إلى السيدة مسامي حاكمة تاي أنباء سقوط جوجو ومقتل جادر بعد دخول هزيم الرعد، وكذلك نبأ احتلال روجو لناكيرو. هكذا إذن لابد أن روجو بعد أن استولى على ناكيرو سيجعلها مركز انطلاقه ويشن هجوما على جوجو. نعم، إذا هزم هزيم الرعد فسيغزو المجرة. هذه خطة كوسيشو. ماذا تقترح يا جولاي؟ حسنا يا سيدتي، أخذ روجو معظم قواته إلى ناكيرو ولا تزال هناك، وترك رين من دون حماية. فهم، سنشن هجوما ونحتل رين، استعدا بسرعة لذلك. حاضر. أهلا عمي. سمعت ما كنت تقولينه، ويبدو أن المعركة أصبحت قريبة. أتمنى لك التوفيق، وأرجو أن تتركي لي ولتورا مارو تصريف أمور البلاد في أثناء غيابك. أختي، قاتلي بشجاعة وقوة، انتصري على الأعداء كلهم. لقد أصبحت كبيرا حقا، أدر أمور البلاد في أثناء غيابي. اطمئني يا أختي. هيأت مسامي قواتها بسرعة وأمرتها بالتحرك نحو رين. دمرت بسهولة فرق الاستطلاع المتقدمة، وها هي تقترب لتهاجم أسطول حراسة الحدود. وجدنا أسطول الحراسة، الاتجاه 011، المسافة 46,000، السرعة 20 عقدة فضائية. نار! بدأت قوات موسامي بشن هجوم مباشر على رين. سيدي، إنها تريد أن تنهي المعركة بسرعة، فقد وصلت إلى حدود رين واشتبكت مع أسطول الحراسة. ماذا فعل أسطول الكواكب الجنوبية المرابط عند حدود تاي ليمنع خروجها؟ مع الأسف، عندما علموا بالهجوم خافوا وهربوا، وتراجع كل سرب إلى موطنه. والآن ما العمل؟ اطمئن، لقد وضعت خطتي. اسمع، سنحرك قواتنا من ناكيرو باتجاه رين. لا تخف، هزيم الرعد بعيد جدا. سننهي الحرب مع موسامي قبل أن يرجع. عندها نعيد قواتنا ونستعد لمواجهته قبل أن يصل. حسنا، تحرك حالا. حاضر. سيدتي، بدأت قوة رين الرئيسية بالتحرك من ناكيرو نحونا. حسنا يا روجو.
لينطلق فريق النقل السابع بعد التحميل مباشرة. هيا نفذوا الأوامر بأقصى سرعة. أيها القائد توهو، ما هذه الضجة الغريبة اليوم؟ الحرب يا إيسين، لقد هاجمت قوات مسامي وطننا رين. قلت مسامي؟ يا إلهي، سنهزمهم. سيقود الحاكم روجو الأسطول في هجوم معاكس. كما ترى يجب أن أرسل إليهم إمدادات الوقود والطعام. سيد توهو، أنا سأؤمن الإمدادات وأرسلها. أنت؟ معقول؟ سأجمع إمدادات الطعام من التجار. لن يستطيع أحد رفض ذلك. دع هذا الأمر لي يا سيدي. هل تستطيع؟ يمكنك أن تثق بي، فلن أخذلك. شكرا. اتفقنا. سأترك الأمر لك، تصرف. وأرجو أن أكون عند حسن ظنك. الحق به وراقبه جيدا. حاضر. رائع، هذه فرصة مناسبة، يجب علي أن أستغلها جيدا. إيسين، إنني خائف جدا عليك، فكن حذرا يا أخي. ما معنى هذا؟ أنا آسف، هذا مطعم خاص ولا يدخل إليه إلا المشتركون. أرجو أن تبحث لنفسك عن مطعم غيره. ماذا؟ ابتعد يا هذا، ابتعد عن طريقي، هيا ابتعد. ستندم. لا تكن عنيدا يا رجل، قلت لك إن الدخول ممنوع، لكنك تبدو كمن لا يسمع الكلام أو لا يفهمه. لا، هل تتحداني؟ الناس جميعا غاضبون من الاحتلال، وهم ينتظرون بصبر عودة هزيم لإنقاذهم وطرد روجو ورجاله. نعم، الناس راغبون في القتال. لقد اندفع نحوي الكثير من الشبان وطلبوا إلي أن أدربهم وأقودهم للقضاء على المحتلين، وقد دربتهم وسلحتهم وهم الآن مستعدون. عددهم 700 مقاتل. علمت من سجين خرج اليوم أن القائد سانغرا كوساي اتصل بجميع السجناء وهم مستعدون للثورة. حاولت بهدوء أن أمنعه من الدخول، لكنه أصر على ذلك فقضيت عليه. أحسنت صنعا، إنه أحد رجال توهو وكان يتعقبني. ماذا؟ هيا أيها الرجال، استعدوا جيدا، فقد اقتربت اللحظة الحاسمة. رائع، سنقضي على المحتلين ونطردهم من ناكيرو. جيد. ماذا؟ تماسك، تماسك يا سانغرا كوساي. أرجوك كن حذرا، الإهمال يضيع الوقت. إيسين، كيف تجري الأمور؟ سيدي، نحن الآن نحمل السفينة الأخيرة. أحسنت، لقد قمت بعمل رائع جدا. سيدي، أنت أتحت لي هذه الفرصة، سأتابع. هيا أيها الرجال، عندما تنهون تحميل السفينة أخبروني. تعال. حاضر.
سيدي، قريبا سننتهي من تحميل السفن ونستعد للانطلاق. هذا جيد. حاولوا اللحاق بنا بأقصى سرعة. حاضر. كيف حال إيسين وسانغرا كوساي؟ إيسين رائع، لقد بذل مجهودا كبيرا، جمع التبرعات من التجار وساعدنا على تحميل السفن وتهيئتها. أخرج البقية واقتحموا مخزن الأسلحة. هيا. حاضر. سيدي القائد، هناك اتصال عاجل من سرب حراسة ناكيرو. أنا توهو، ما الأمر؟ الأمر سيء، هرب سانغرا كوساي وهو يقود ثورة. ماذا؟ إننا محاصرون يا سيدي، إنهم يسيطرون على كل شيء. حسنا يا سانغرا كوساي، وجهوا المدافع نحو قلعة ناكيرو ليستعد الجميع لإطلاق النار. إلى القوة كلها، الهدف قلعة ناكيرو. سيد إيسين، لقد نجح الهجوم واستعدنا القلعة منهم. حسنا، سنقوم بآخر مهمة. سيدي القائد، وجهت المدافع، إنها مستعدة للإطلاق. حسنا، نار! ما هذا؟ أيها القائد توهو، هناك مركبة صغيرة غادرت السفينة. ماذا؟ إيسين، لقد خدعني. انسحبوا، سأنتقم منك يا إيسين. لقد قضينا على أسطول الأعداء واستعدنا وطننا الجميل من المحتلين. هذا رائع سانغرا كوساي، أحسنت. لا، يجب أن تقول هذا لإيسين الذي قاد العملية كلها. إيسين أرجوك يا سانغرا كوساي. قمت بعمل رائع يا إيسين. لا، شكرا شكرا. كانت مهمتك صعبة ولقد نجحت في تنفيذها. حررت ناكيرو من الأعداء، أهنئك. نحن في انتظار أوامركم، والآن إلى اللقاء يا سيدي. إلى اللقاء، تعالوا جميعا معي. أخي أحسنت يا أخي، فقد قمت بعمل رائع. إيسين، أنا فخور بك. وأنا بفضل حكمة إيسين التي لفتت أنظار الجميع وأدهشتهم، وبفضل شجاعة سانغرا كوساي ورجاله، هزمت قوات روجو وحررت ناكيرو. وعلى الجبهة الأخرى كان الاستعداد للمعركة الكبيرة بين روجو وموسامي يسير سيرا حثيثا.